السلام عليكم، vlog جديد هنايا في دكالة. عادات زوينة، بحال دابا المرأة من العائلة مطهرة ولدها. الناس الدوار كيتشاركوا، كل واحد اش كيجيب، كاين الحليب، الحلوى، الزيت، الزبدة، قالب السكر، كل واحد. كل واحد واش هو كيجيب، كاين اللي جاب الزيت. الزبدة، الدقيق، كاين اي واحد اللي جاب حوايج جابتهم ليه ماما. علاش قلت لكم العادات زوينه؟ ناس دكاله كتعاون. هاد الحوايج ديال ماما الدري اللي مطهر. تبارك الله على هاد الحلاوي. شوفوا الحوايج الاخرين، وكاين الحليب والزبده والزيت وقالب السكر، كاين كلشي. والتمر. التمر والاتاي وال confiture، كاين هادشي كله. كاين الطبسيل عامر بالفانيد، وكاين اي حاجه. شوفوا راه مازال جاي الخير. الخناشي ديال الفورس، اربعة الخناشي ديال الفورس غنديهم هنايا. هيا طاطا شا هيا دابا. شوفوا راه في كتشرب في القهوة باردة على راسها. هيا كتشرب في القهوة بما جات. هيا ماما كتشرب في القهوة باردة على راسها، وهنايا قدامكم الحلوى بما جا، وغنديو الهدية وغنشاركو معاكم اللي غنقادو هداك الشي ديال الهدية. وكاين هنايا ربعة الخناشي ديال الفورس، وكي هادشي صافي. حنا غنقادو هاد الحوايج، غنقادوهم وغنشاركو معاكم ملي غنديو الهدية، غنشاركو معاكم. اما بداو كيزينو الصينيات وغنديو الهدية. مال هادو الكادوات ديال حليمة وغزلان بجوج، واحد ديال غزلان وواحد ديال حليمة. بعد ما غنقادوهم ونحطوهم في الطوموبيل ديال با، ونخليو البيبان ديال الطوموبيل محلولين. هنايا حطينا في هداك الطبسيل، حطينا السواك والكحول والعكار وداك الشيء والحنة وهداك الشيء الورد، ياك صافي حطينا داك الشيء. وهنايا هاد الكادوات وهادوك كيبان المنظر زوين. خاص صافي غنديو الهدية، كل واحد شنو غيهز، شي اللي غيهز ديك الصينية اللي فيها السواك والحنة والعكر، وشي غيهز هادشي اللي فيه الحوايج، واللي غيهز الحلوى. فاطمة الزهراء، هذه الحلوة من الليساس من الدار البيضاء جات، ها مول الحلوه. يلا. الهدية يا لالا. هذا كيضرب على سياقه. زيدي زيدي الحليب والتمر، زيدي زيدي. اه وكلها وكلها وكلها، راه يدك اللي مشدودة هكاك. شربيها الحليب. شكون يصب بقرا؟ Thank you.